السلام عليكم. اليوم جيتكم ب recette sucrée ليالي لبنان. هي وصفه لبنانية تجي بزاف بنينه وتجي معسله من فوق. ننصحكم تجربوها surtout في السهرة تاع رمضان. هنايا عندنا la pâte à filo، هي la pâte تاع البقلاوه، نشكلوها هكا مربعات يكونوا متوسطين، ونكونوا ذوبنا شوية الزبدة ونمسحوا كامل الكاريات هكا كما راح تشوفوا دركا. انا درت 4 فوق بعضهم، نتوما تقدروا ديروا حتى 6 فوق بعضهم يعني les كاريات، ونديروهم في ال moule à cupcake وندخلوهم لل four بالشكل هذا كما راح تشوفوا دركا باش يتحمرونا. بصح بالك يتحرقوا لكم على خاطر يتحمروا rapide. ونروحوا نديروا الحشوه: 2 كيسان تاع التاي تاع الحليب وكاس تاع سميد ونص كاس تاع السكر، ونديروا شوية vanille ونحركوا كامل الخليط مع بعض حتى يولي عاقد كما راكم تشوفوا دركا. ويكون la pâte à filo تاعنا خلاص خرجناها من الفوق وتحمرت وبردت. نروح نعمروهم بهذا الشكل ونروح نزينوهم من فوق بشوية قشطه. نتوما تقدروا ديروا شوية تاع la crème liquide تكون عاقده، ونروح نزينوها بشوية pistache وشوية ورد كما راكم تشوفوا، بصح يكون اختياري. كما راكم تشوفوا عسلتها من فوق وراني نقطع فيها وتجي بزاف بنينه وتشهي. ننصحكم انكم تجربوها surtout كما قلت لكم في رمضان. هكا نقول لكم صحة فطوركم وصحة رمضانكم وشهيه طيبة.